يو السلام عليكم الدراري والدريات، عيالات ورجال، كبار وصغار، هاني عليكم بخير، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. المهم هاد النهار جينا لكم فيديو جديد ان شاء الله، وهذا الفيديو ان شاء الله عندنا بعض المقاطع ديال ال reels اللي كاين ما ناقشوا فيهم، اللي كاين ما نضحكوا عليهم نضحكوا عليهم. المهم بلا ما نطول عليكم المقدمه، يلا نبداو. وقبل ما نبداو ما تنساش تخلي معاك داك like، ولا انت ما تنساش دير معاك داك like واشترك في القناة وشي تعليق زوين، وشكرا لكم على التفاعل ديالكم. واللي ما شافش الفيديو اللي قبل من هذا ديال اعفن واوسخ اكلات في العالم، راه هو الثاني قبل من هذا، راه لحناه البارح، والصراحة ما دخلوليش تفرجوا بزاف. المهم نتمنى اللي شاف هذا الفيديو هذا يتفرج في هذا ويدوز للاخر ان شاء الله. المهم ما تنساش تخلي لنا like ديالك واشتراك وشي تعليق زوين، وهاني كنتسناك دير، يلا دير داك like، يلا ديري تنتي داك like، درتيها، شكرا لك بزاف بزاف بزاف، وشكرا لك تاتي بزاف. المهم كثرت عليكم هاد المهم نمشيو نبداو الفيديو ديالنا. محمد الله معاك الجهلاني. الصوت ديال الديناصور هذا. يا شتي انت كتفرجي فيا اش كيتسناك؟ الصراحة الله نكتب عليكم دايخ الناس، وقلت ندير هذا الفيديو ان شاء الله عاد الناس. شتي اش كيتسناك الا ما قريتيش ودرتي المستقبل ديالك؟ هادشي اللي كيتسناك، كتجيك بحال هادي دير لك اصوات ديال الديناصورات. والله ما كتبوع فيها. هادو هما داك البنات اللي كتلقاو في مرجان و supermarché بحال هكا، كتلوى وكتبقى تنضر داك المسكه نعم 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 نعم، وكتلوى بحال اللي هي مديرة مرجان. هي مسكينة خدامة بواحد 40,000 ريال ومازال كتكبر، ولكن ماشي كاملين، فيهم وفيهم الصراحة. البنات اليوم بغيت نمشي للبحر، ما بغيتش نمشي للبحر، لا بغا نعوم في ال jet ski، والله بغيت نعوم في ال jet ski. الدريه اللي ما عرفتش واش كتاكل شي خميره ولا شي مسكينات واقيلا ولا شي مسكرات حتى هما بالطبع، لان قالت لك بغيت نمشي للبحر نعوم، واحد شوية تقول لك لا بغيت نمشي نعوم في ال jet ski. يلا بغات تعوم في ال jet ski، يلا عوم ال jet ski، يلا عقلك ما يستوعبهاش هادي. معايا انا هاد خيتي سالات معايا ما فهمت لها حتى حاجة، تفرجوا معايا. ما كنسمحش ليك، انت حبيبي، ولكن انت في مكانك وفي مقامك العالي الغالي من الله، وانا في مقامي العالي الغالي لالا سريره. اي احترمني، انا لالا سريره، ما تشوفش فيا، ما كنقدرش تشوف فيا، انا كنمثل. ملي كتشوف عينيا انا ما كنمثل، ما تشوفش في عينيا ملي نهضر معاك، حضر عينيك مولاي سيد السلطان وسيد الرجال، ما تشوفش فيا، انا كنمثل، ثق بيا، انا ما كنبغيكش بزاف، انا كنبغيك. بغيتي هي اللي سالات معايا، والله تسالات معايا، لا زعما راه ما يمكنش. انا دابا انا كذب عليكم ما فهمت فيها والو، داكشي علاش بغيت نحطو شرحوا لي شنو بغات تعني بهاد الكلمات اللي كتقول وبهاد الهضرة ديالها، شنو بغات تعني. كلشي يشرح لي في التعاليق اش كتعني بهاد الهضرة ديالها. انا الصراحة ما فهمتش، انا ضحكني قلت نشاركو معاكم، انا كنشارك معاكم كلشي. كي هاني هاني بغى الله دا الله. الله يرحمه. باقي صغير ingénieur، يلا خدم مسكين. الله يرحمه. في رمضان. الله يرحمه. أول الله يرحمه، الله يرحمه. أول رسالة كتهضر معاه، كتهضر معاه. فاهم. مع صاحبك. ديماج. كيصحاب مات في Free Fire، راه السيد مات بصح وكتقول له واش كتهضر معاه، تصدم مسكين صاحبو وقال له انا ما فهم والو. مباشرة مباشرة من قلب مدينة المحمدية، الكوكوط الجميلة، كأننا في الكوزينة. مشاهدينا متبعينا، هاد الناس هادو جايبين الكوكوط دافنين بوطة في الرملة مشاهدينا الكرام، ورادين الكوكوط طيب على حقها وطريقها. مشاهدينا الكرام، هذه ماشي سوق. مشاهدينا متبعينا، ها انتم الجميلة والبادز. مشاهدينا الكرام، دافنين البوطة تحت الرملة وشاعلين في عافية مهيلة مشاهدينا الكرام باش طيب الكوكوط. الصحفيين معاهم كيدبروا عليهم في شوف تي في وداك الشيء، الصراحة كيقولوا شي حاجة ما يمكنش، راه حتى هما صافي فقدوا السيطرة في هذا الشيء. شو الجميلة وكوكوت في البحر، شوف شوف، زعما لا حول ولا قوة الا بالله. واش عارف انك الا جلستي مع حمار الحالة الصحية والنفسية ديالك كتحسن؟ فواحد الدراسة دارت لقات انك الا قضيتي الوقت ديالك مع الحيوانات وبما فيه الحمير، فالصحه النفسية والصحية ديالك كتحسن. ونزيدك الواعره، انك راه كتحس بالراحة والسعادة والاستقرار النفسي الا جلستي مع حمار. صيفط هذا الفيديو لهذاك. والله الا هرب ليهم، هرب ليهم اصحاب الانستغرام وتيك توك. قال لك الا جلستي مع حمار غتحس بالسعاده، وانا كنقول الضد ديال هادشي. فاش كنجلس بوحدي عاد كنحس بالسعاده. يلا نوض ولا نوضي انت، سيري جلسي مع حمار شوف واش تحسي بالسعاده. ولكن راه في الاخر قال لكم شنو هو الحمار، خصكم تفهموا. الحمار صيفطوا ليه هاد ال message. كاس من هذا المشروب كيطلع ليا ال moral. واش عرفتوا شنو هو؟ هو الكيفير. الكيفير معروف انه كيتهلا في الميكروبيوت في الامعاء ديالنا اللي هما العقل الثاني ديالنا. donc الا تهلينا في العقل الثاني راه ال moral كيطلع وحنا كنكونوا فرحانين. واجي نديروها بنيه، نتهلاو في راسنا لارضاء الله سبحانه وتعالى، طريقه سهلة مهله. وهنا غنحتاج لثلاثة تشريحات، ثلاثة les rondelles ديال الحامض. ومكونات عالم خاصها العنب، ودينا شي قريعات ديال الروج، دير الشريحة، الحامض، السكر، بقات لها الخميره والعنب، وتخمر شي بطاقة وتسربي لنا الدوار فين ساكنة هي. السلام عليكم. ال sécurité ها هو فين راه جالس، ومول الشي ها هو ما غاش يعطينا فلوسنا. خوتي، هاد وفاكاش هادي ما غاش تعطينا فلوسنا. ها هو حنا طالبين رزقنا، ها ال sécurité ها هو ما بغاش يعطينا الفلوس. ها عافاك عطينا واحد 1000 درهم، راه عندنا تما، عافاك لا حفظك. وحشوم حشوم حشوم باش هاد المشي يعطيه الفلوس، والله الا حشوم. بغيت نفهم انا هذا فين هما داك الموظفين اللي هنايا، واش ناعسين واش ما كاينينش؟ ضحكنا فاش مع الدخلة قال لك داك السيليكيتي اللي sécurité اللي مريح. وتعرفوا علاش ديما داري باردة؟ السر هو انني كندوش للدار كاملة بدوليبران 500 ملغ. ايه، سمعتو مزيان، دوليبران 500 ملغ. كناخذ sachet ديال دوليبران وكندوبو في سطل ديال الماء باش داري ما كتطلعش ليها السخانة وكتبقى ديما باردة ومرتاحه، وما عمرها في هاد الصهد ما كتطلع ليها الحراره. واحترموا الجرعة اللي عطيتكم ولا البيبان ديال الدار والبلاكارات غيبداو يقفقفوا. وما تنساوش بالجفاف ديروا كمادات بالماء الدافي للحيوط. ايوا هذا جهدي عليكم، كيعاون ربي. هاد خيتي هادي والله تهرب ليها، بحال داك النهار دارت اكبر طاقوس وقالت لك نسد به الجوع، الشهية قالت لك مسدوده. دابا قالت لك دوليبران تسيق بها الدار ديالك وطيح لها السخانه. فهمتوا؟ مع الصهد دابا والصيف طيح لها السخانه. يلا نوضوا جربوا هادشي اللي قالت لكم. الصراحة انا جربته ما بان لي والو، الدار مازال سخونة كتقلي. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. الى عجبك هذا الفيديو ما تنساش تدعم خوك بواحد like والاشتراك في القناة باش ديما يوصلك اي جديد. وشكرا لاي واحد كيدعمنا، شكرا ليه من القلب والله بزاف بزاف بزاف. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، و bye bye.